السلام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحه مزيانه؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير. تشوفوا البنات هاد التويبات ديال الملحف فيهم كسيوه رومية ديال الخروج، كتكون من ثلاثة طبيقات. هاد البليصه برطمه فيها صديفات، وهنايا فريفره شوية، ولتحت حتى هي مفرفره. شوفوا فيها les plis، وهنايا هنا جات كتحمق، جات ما شاء الله، جات غزاله، جات رائعة فنه. وعندنا هذه ديال البنية ديالها حتى هي، غادي نوريكم في فيديو واحد وقيله بلا ما نصور لكم كلشي، غنصور لكم نوريكم الموديلات في فيديو واحد. عندنا نفس الثوب فيه قناديره صغيرة، شوفوا باش مخدومة، ولكن في ال couleur اخرى. هذا noir وهذا bleu marine. شوفوا هذه قناديره صغيرة، الشويه ديالهم هما ها هما. وهذه ها هي البيجامه كتحمق حتى هي غزاله، كلشي تبارك الله باين وواضح. وشكرا لكم بزاف بزاف على ميساجاتكم، على كلامكم الزوين، على كل حاجة زوينة، الله يحفظكم. هذه حتى هي قناديره مناسبة العيد مولد النبي الشريف. شوفوا هذه حتى هي كتحمق، واعرة واعرة. شوفوا في الخطير، شوفي كي جات كتحمق، جات غزاله ما شاء الله. راه ديال هادي تلبسيها مازال كتلبسيها وصور صغيرة. انت خلي لهم هكا يشوفوا. وهذه هي اللي لابسه انا. ما بقاش عندي باش نمونطي داكشي علاش. وهاد المراية هادي انا بغيت نصايبها، ندير عليها بلاكه، نديرها مراية هذيك رخيصة حاله ساهل. شوفوا ليا انا راه كنت كان محمقني هاد الكحل، كنت باغا نشدو والو بخبارك زعما تصاوبت معايا فيه. انا باغا شحال نشديها ما على غلاها. ندير جوج كسكوات كسوة الزرقاء وكسوة الضرب. والجريان والخدمة، قلت ضروري ضروري ما نصور معكم هاد les modèles هادو. البنات شوفوا ليا هاد الكسيوه هادي كيفاش جات، هادي taille double XL. شوفوا ليا انا هاد الصديفات الصغيورين حمقوني، جوني غزالين. شوفوا ليا les modèles من هنا ليا. ديال الصغيرة ديالها، شوف الميساجات ديالكم، كنفرح فاش كنشوف الكلام ديالكم الزوين. شكرا لكم، الله يحفظكم ليا. انا فرحانة بزاف بزاف صراحة. شوفوا لي هادي لبستها مع صناديلتي العادية البسيطة، وراني من الصباح وانا في الجريان. هذا بالخضر، شو قلت لهم هذوك اللعيبات هكا بالخضر. كنت كنصاوب في هادي ووصلني واحد ال message وصلني. من واحد الفنه، من واحد ال cliente اولا هكا في الانستغرام. ما عرفتش والله، ما عرفتش ولا متتبعه في الانستغرام. انا ما كنقدرش نقول متتبع حيت زعما انا ماشي شي وحده مشهورة ولا كلشي زعما كيتبعني ولا شي، زعما حنا على قد الحال. المهم كنشكركم كاع الناس اللي عندي الزوينين، الله يحفظكم ليا وكنحبكم بزاف بزاف. راني انا كنشوفكم وكنتواصل معاكم ديما ديما، كتفرحوني ديما، كتسولوا فيا ديما، معايا ديما، واقفين معايا في اي حاجه. شكرا لكم بزاف حبوباتي. وبالنسبة للمرايات اللي اختاريتو ليا، لقيتهم صغارين وقلت لهم خاصهم يكونوا شوية كبارين باش تبان لكم الموديل كامل، ماشي نبان لكم قد هكا. هما نيت الفقير دايرين بحال هكا قد هكا ويبينوا لكم والو. فغادي يعاودوا يصيبوا ليا مرايات على قدي وفين باغا انا والبلاصه فين غنحطها وشي حاجة ان شاء الله. من بعد لي حتى نجلس مزيان ونشوف اين حاجة غادي ناخذ. البنات، شوفوا لي هاد البيجامه، فنه فنه، غزاله حتى هي.